السلامة ومرحبا بكم الناس الكل. احنا في تطاوين، تطاوين الحب، تطاوين الروح، تطاوين القلب، بلاد ياسر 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 مزيانة. احنا عادات وتقاليد خاصة. اللي يقول تطاوين يقول ياسر حاجات مزيانة، يقول بلاد الكرم، يقول بلاد العزة، يقول بلاد الشهامة. ما يقولوا الناس تجيها تبكي وتروح تبكي، انا بصراحة ما نحبش نروح وماذا بيا نزيد اكثر وقت. كل يوم نكتشف بلايص ياسر مزيانه، بلايص ياسر حلوه. هنا الحاجه سبيسيال، ناس ياسر محافظه على عاداتها وتقاليدها، ناس بلاد رغم كل شيء ورغم التهميش، رغم اللي هي نجم نقولوا ما خذتش حظها لا من التنميه لا من حتى شيء، الا انها قايمه باهلها، قايمه بتاريخها، قايمه بحضارتها. هنا كل بلاصه تحكي حكايه، كل بلاصه صغيره ولا كبيره تلقى وراها حكايات كبيره، حكايات جدود، حكايات اهل العز، حكايات اهل الكرم. انا ننصحكم، ما نجمش نوصفها بصراحه، ضاع علي الكلام اول مره. جاوا وحدكم وشوفوا وجربوا الحاجات، شوفوا تاريخ بلادنا، شوفوا تاريخ اجدادنا، شوفوا الحاجات المزيانه. البلايص اللي في تونس نعرف اللي برشا منكم ما نجموش يوصلوها، اما انا من الموقع نتاعي هذا نقول لكم راهو في تطاوين فما برشا حاجات مزيانه، فما الوتله، فما دي ميزون دوت، فما برشا حاجات حلوه ومزيانه. معناها اللي نجم يحب يجي ويحب يبدل الجو ويحب يحوس ويحب يتفرهد راهو فما كل شيء. وماهيش تطاوين بلاد مسكره وبلاد ما فيها حتى شيء كما برشا نتصور. احنا ننصحكم تجيو وما تضيعوش على رواحكم الفرصه وشوفوا هالبلاد اللي مزيانه والمحلاها، وتتمتعوا بطبيعه ياسر خاصه، نسمه ياسر خاصه، حكايات خاصه، حاجات ياسر حلوه، الناس نتاعهم تشوف برشا حاجات بصراحه مزيانه. من هنا انا نقول لكم زوروا